اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن الابندنج الداتا من خلال الباور كويري. تمام. هتكلم في الفيديو ده عن توبيك مشابه وهو للداتا كومباينيشن برضو بس عن طريق الميرج. طيب باختصار كده الداتا ابندنج هو بجمع الداتا عن طريق الروز، يعني بضيف روز فوق بعض. الميرج بتاع الداتا بضيف الداتا عن طريق الكولومز، يعني بضيف كولومز للداتا سيت بتاعتي مش بضيف روز. تعال نوضح كده الفرق باختصار. انا عندي هنا ده داتا سورس الاولاني اسمه سيلز فاكت، حبه بيانات عن السيلز نفسها او سيلز ترانزاكشنز بتاعتي، الاوردر ديت، الستوك ديت، الاوردر نمبر الى اخره. طيب هلاحظ عندي هنا في كولوم اسمه التريتوري كي. تمام. ده المكان اللي حصل فيه السيلز، بس عندي حبه كودز 1 4 9 6 10 مش عارف ايه ده اصلا. بس انا فعليا عايز اعرف بقى السيلز ده حصل فين بالظبط، في انهي دوله على سبيل المثال، في انهي كونتيننت، في انهي ريجن الى اخره، بحيث اقدر اعمل سيلز اناليسيز او داتا اناليسيز حقيقيه، واعرف احدد الجابس اللي عندي، المناطق اللي فيها مشاكل، محتاج اعمل ماركتنج مثلا في المنطقه دي، محتاج ازود ستوك في المنطقه دي، بالعكس اسحب ستوك من هنا واديه هنا وهكذا. طيب لحسن الحظ عندي هنا بقى داتا سورس تاني او كويري تانية اسمها تريتوريز دايمنشن. عندي اهو الكي هنا موجود. تمام. الريجن بقى، الكانتري، الكونتنت. تمام. فانا عايز اضيف الكولومز دي هناك، بحيث لما اشوف الاوردر ديت ده على سبيل المثال بالستوك ديت ده بالاوردر نمبر ده، اعرف والله ده حصل فين بالظبط. تمام كده. طيب بسيطه جدا، وانا في الهوم تاب كده اهو هروح على كومباين. احنا فات لو فاكرين عملنا الابند كويريز، كان فيها ابند كويريز وابند كويريز از نيو. نفس الكيس هنا برضو في ميرج كويريز. ممكن نستخدم المره دي على طول ميرج كويريز من غير ميرج كويريز از نيو، انا بس هضيف كولومز عليها زياده. طيب بيطلع لي السيلز فاكت اللي انا اخترته ده فوق اهو زي ما هو. تمام. محتاج بقى اختار التيبل التاني اللي انا هجيب الداتا منه. طيب الميرج دي حاجه عامله زي الفي لوك اب لو حد فاميليار معاها مع الاكسل يعني. طيب انا عندي هنا بس داتا سورس تاني اسمه تريدرز ديم او دايمنشن. تمام. طيب محتاج اختار بقى انا هكومباين الداتا دي بايه، يعني ايه العامل المشترك بين الحاجتين. قال لك بسيطه، ده التريتوري كي هنا اهو، وده السيلز تريتوري كي. مش لازم بالمناسبه يبقوا نفس اسم الكولوم، مش لازم. في الابند طبعا لازم يبقى اسم الكولوم اللي انا هعمل بيه ابند يبقى ذا سيم. هنا مش لازم، بس المهم طبعا يبقى الداتا تايب واحد، يعني لو هنا هول نمبر يبقى هنا كمان هول نمبر. تمام كده. طيب في عندي حاجه اسمها جوين كايند هنا، طبعا ده توبيك طويل قوي شويه وكبير يعني، بس باختصارا كده انا يهمني دلوقتي كل الداتا تيجي هنا. انا عندي مثلا هنا 100 رو عايزهم كلهم يجوا. تمام كده. حتى لو هنا الداتا دي مش موجوده، يعني مثلا عندي سيلز تريتوري كي هنا مثلا رقم 11، وهنا مثلا على سبيل المثال مفيش حاجه اسمها 11، مش مشكله، يجيبوا هنا ويسيبوا ويسيب الرو كله نل، الكولومز اللي هختارها تبقى كلها نل. العكس طبعا الرايت اوتر بيدي الاولويه للتيبل الثاني اللي هو على اليمين. تمام. بس هنسيبها على الديفولت هنا الليفت اوتر. ليفت اوتر زي ما قلنا باختصار مش هيضيع ولا رو من هنا، هسيب كل الروز زي ما هي حتى اللي ملهاش كود او اي دي او كي في التيبل التاني. تمام كده. في عندي هنا حاجه اسمها فازي ماتشنج، ده حاجه ادفانسد شويه. لو انت مثلا في حاجات ممكن ما تبقاش ماتشنج 100%، حاجه فيها مثلا كيس، حاجه كابيتال وسمول الى اخره، يعمل لها اجنور عشان يكومباين الداتا دي. تمام. هقول له اوكي. طيب بصوا التيبل الاولاني بتاعي زي ما هو اهو، وبقى عندي كولوم كده عباره عن تيبل فعليا. محتاج اعمل اكسباند. اكسباند يعني ايه؟ عشان اختار بقى الحاجات اللي انا عايزها. طيب هو باي ديفولت هيجيب لك كل الحاجات، هيجيب لك كل الكولومز اللي في التيبل التاني، بس انا فعليا مش محتاج ده. يعني ابسط حاجه، اول حاجه كده اصلا مش محتاج السيلز تريتوري كي، ما هو اوريدي موجود عندي هنا، ليه اضيفه تاني؟ تمام. طيب عندي هنا حاجه اسمها using original column name as prefix. يعني ايه؟ يعني هيكتب لي مثلا traders dim dot region dot country الى اخره. طبعا مش محتاج الحاجه تبقى بالمنظر ده، محتاج بس كلمه region country continent وخلاص. هقول له اوكي. بصوا بقى عندي هنا ايه؟ region country continent. فخلاص انا دلوقتي كده الداتا سورس بتاعي بقى داتا سورس غني جدا، اقدر اعمل بيه جيو اناليسيز زي ما احب، واعرف كل التفاصيل عن الاوردرات بتاعتي.